أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامج الغربة. في البداية أحب أذكر المشاهدين والمتابعين بالاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم أي شيء جديد حننزله بالقناة. دقيقة. هلا وسهلا. هلا. في سياح جو الصومال. طيب شنو أسوي لهم؟ أرجسهم يعني؟ لا، أنا قصدي أتكلم عنهم بأول فقرة. وفي صينيين بعد وصلوا مقدم اليوم. أوكي. مشكورة أمل. أهلا بالسياح، ما شاء الله صينيين بعد، يا هلا ومرحبا صراحة، يبيله مساج صيني. المهم الصومال خلال السبعينيات والثمانينات من القرن الماضي كانت منطقة سياحية لأغلب الأجانب لقضاء العطل والمناسبات، وكانت تسمى أيضا لؤلؤة المحيط الهندي، وكان القطاع السياحي من أهم مصادر الدخل في الدولة. شفتهم الأجانب ومشعر أسود ومشعر أشجر. المهم من كل هذا نستنتج أن السياحة بالصومال كان لها دور أساسي في البلاد في السابق، أما الحين فدورها ملغي وغير بارد في المجتمع الصومالي ولا تحظى باهتمام الحكومة المركزية. مع ذلك قد يواجه الأجانب داخل الصومال بعض المشاكل، فتعالوا خلنا نسألهم كيف يتعامل الشعب الصومالي مع الأجانب. أنا عادة بعد عملي متعود أن أنا أمشي، طبعا عملي في شارع والسكن يبعد عن المكان العمل تقريبا 20 دقيقة، فأنا أحب أن أمشي، ما أحبش أنطلق سريعا يعني، بالذات ما يكون مكان جديد لي يعني، دولة جديدة وأحب أتعرف يعني، فأحب أمر في الأسواق فأثناء مروري في الأسواق بالذات أنا يمني يعني، أهلا يا أبو علي، أهلا يا أبو يمن، ففي ترحيب كثير يعني، وفي أحس إنه في احترام بين اليمنيين وفي مودة وفي تعامل خاص يعني للشعب اليمني. على راسي أهل اليمن السعيدة. أهلا تمام، ناس طيبين وما شاء الله يعني، حبايب كتير هنا في الصومال، ناسها برضه وأصحاب كتير برضه، وغير أبايا وغير ناس كتير يعني ما شاء الله. تحيا مصر يا عم. الحمد لله أنه الشعب الصومالي تعاملوا معنا جدا جيد. في الغالب يعني حسيت أنه الشعب الصومالي يحب الأجانب بشكل عام، خاصة السوريين محبوبين جدا هنا في الصومال، التعامل كثير لطيف وكثير يحبوا يساعدوا. بيني وبينك مو مع الكل، هم بينهم ممكن في عداوة، بس مع الأجانب وخاصة السوريين لهم معزة بقلوبنا كصوماليين. نراكم بعد الفاصل. أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام برنامج الغربة مرة أخرى. نكمل حديثنا عن الصومال وبالأخص ما بعد الاستقلال. استقل الصومال عام 1960 وكان لقبه آنذاك سويسرا إفريقيا. اتحد مع الاستقلال الصومالان اللذان كان أحدهما تحت الاستعمار البريطاني
والآخر تحت الاستعمار الإيطالي ليشكلا دولة ديمقراطية. وانتخب آدم عبد الله عثمان كأول رئيس للصومال الكبرى. بهذا يعتبر آدم عبد الله عثمان أول رئيس للصومال، حيث ولد عام 1908 في مدينة بلدوين من إقليم هيران. اختير كرئيس مؤقت سنة واحدة وعيد انتخابه كرئيس لمدة 6 سنوات. وفي عهده انضمت الصومال للأمم المتحدة في 20 سبتمبر 1960، ومنظمة التعاون الإسلامي والبنك الدولي للإنشاء والتعمير في 31 أغسطس عام 1962. وفي نفس السنة انضمت الصومال لمؤسسة التنمية الدولية. وإذا بنتكلم عن الحياة الشخصية، انضم آدم عبد الله عثمان لشبيبة الصومالية SYL في بدايتها عام 1944، وهي منظمة قومية هدفت إلى استقلال الصومال من الاستعمار الإيطالي، وتدرج فيها سريعا حتى أصبح رئيس فرعها في بلدوين مسقط رأسي. وبعد عقد من الزمن أصبح رئيسا للعصبة لعامين ورئيسا للجمعية التشريعية الوطنية. وفي سنة الاستقلال كان آدم قد حقق شهرة واسعة، على أساس ينتخب على أثرها رئيسا للبلاد. المهم ما لنا شغل بالحياة الشخصية، كيف كانت حياة الصومال في عهده.
تلك كانت الصومال في عهد آدم عبد الله عثمان، ترسمت بالديمقراطية بكافة أنواعها دون تحيزات لأي قبيلة كانت. نراكم بعد فاصل. أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام في برنامج الغربة مرة أخرى. قبل كل شيء أحب أقول عزيزي المشاهد، عزيزتي المشاهدة، إذا أنت كنت قاعد تشاهدنا من التليفون أو من اللابتوب فأتمنى أنك تشترك بالقناة وتفعل الجرس عشان يوصلك أي شيء جديد رح ننزله بالقناة. وإذا حاب تعطي لايك شكرا، وإذا حاب تعطي ديسلايك هم شكرا، بس أهم شيء لا تعطينا شتايم وتجيب فينا العيد، لأن حرية الرأي مفتوحة للكل ولا عيب في أن نختلف، لكن العيب في أن نتخالف بسبب وجهات نظر. وهذا السبب الرئيسي لدمار الصومال في الوقت الحالي أو بالماضي على مدى ربع قرن من الحروب الأهلية. إذا اختلفت معي فأنت عدوي. كثير من الناس بحياتنا يتبعون هالاستراتيجية لأنه يحرص في أي خلاف على أن يكون هو المنتصر مهما كلف الأمر، وغير مهتم لعلاقاته مع الآخرين، حيث تؤثر هذه الاستراتيجية على ألفاظه وتصرفاته، ومن خلاله يكرهون الناس أو يتبعون استراتيجية الانسحاب، لأن النقاش مع مثل هؤلاء الأشخاص عقيم. على سبيل المثال كثير ما نسمع عن شباب وبنات صوماليين رايحين إلى التهريب من خلال مغامرة لا يعلمون فيها ما قد يواجهون، لكن كل شيء يهون من أجل البحث عن ما يسمونه بجنة فردوس في أوروبا. وهذا الحلم يراود الكثير من الشباب الصوماليين الذين عبروا الحدود إلى ليبيا وفي طريقهم إلى الغارة الغنية كما يرونه، بعد أن فقدوا الأمل في تحسين الأوضاع في بلدهم. مشاهد مروعة وتعذيب لأجل المال يقوم به مهربي الأفارقة في مديرية الزهرة بمحافظة الحديدة، اتهام لمراكز نفوذ بجمع أعداد من الفارين من جحيم الحروب والفقر في دول القرن الإفريقي ليواجهون أثناء عبورهم من اليمن إلى السعودية طرقا محفوفة بالموت والمهربين. هذه الجراحات والندوب التي تظهر على ظهور الضحايا تتحدث عن وحشية المهربين الذين يعمدون إلى البلاستيك المذاب للتعذيب حرقا حتى يدفع هؤلاء أموالا تحصل عليها داخل السعودية، بل يجبرون على الاتصال بأقارب لهم في الغربة أو في بلدانهم لدفع مبالغ مالية وبالعملة الصعبة. هذه الفتاة الصومالية المكلومة واحدة من عشرات الفتيات الإفريقيات اللواتي تعرضن لاعتداءات مختلفة أثناء اعتقالهن من قبل المهربين. لازم يضربوني، لازم تدفعوا فلوس تروحون، ما تدفعوا فلوس نموتكم هنا، يقولون كذا كلام. وهذه حقيقة المهربين، هم لا ينظرون إليك نظرة إنسانية بصحيح العبارة، أنت والحيوان واحد، ما عندهم فرق بين الذكر والأنثى، بل ينظرون إليك كقيمة نقدية. ادفع نفرش لك الأرض ورد، ما تدفع نفرش لك الأرض جمر ونخليك تمشي عليها لين ما تدفع. وهذه القيمة تختلف من شخص إلى آخر، ممكن تدفع مرتين أو ثلاثة بسبب النصب والاحتيال. البعض ما زال مصدوم من اعتداء المهربين، والبعض قد يتجاوز هذه المحنة. بس السؤال هني، إذا أنت عديت مرحلة المهربين وركبت القارب ورموك بنص البحر، أو معنى أصح محيط، متوقع أن أمواج البحر ممكن ترأف بحالك؟ وإذا قلنا أنك أنت سباح ماهر يا أخي مشيناها، متوقع الحبيب هذا يفتح لك أحضانه ويقول لك امشي؟ ما أتوقع. بلغوا من اليأس مبلغا دفعهم للفرار إلى ليبيا لعبور البحر المتوسط، ثم يتم المتاجرة بهم كأنهم سلع. فإذا لم تدفع المبلغ المطلوب يقومون بقطع إحدى يديك، وإذا لم تدفع بعدها يقومون بقطع يدك الأخرى. ولذلك دائما نجد أشخاصا يجمعون التبرعات لتخليص ذويهم من النازحين الذين فروا إلى ليبيا، وتم استعبادهم في المخيمات والمزارع بدلا من الترحيب بهم كلاجئين. والبعض يدعو ويقول يا رب وفقني وصلني إلى أوروبا. شوف، حلو أن الإنسان يكون له طموح ومكان يبي يوصل له عشان يحقق أحلامه، بشرط أن لا يأدي نفسه إلى التهلكة، لأن النفس عليها حق عليك ويجب أن ترعاها
وانا نصيحتي له تموت عشان رايح تهريب لدوله اسلاميه ولا تموت وانت رايح تهريب لدوله مسيحيه. واذا على احصائيات فعدد الذين تجاوزوا عذاب التهريب وصلوا الى جنه اوروبا قليلين مقارنه بالوفيات ومن هم بمعتقلات المهربين، ومن لم يقبل طلبهم باللجوء ونايمين بطرقات اوروبا او بالحدائق كمتسولين وغيرهم من تشمئز من شوفتهم. بهذا التقرير القادم ما راح اكلمكم اليوم عن ناس نجحوا بهذا الاختبار ولا عن ناس فشلوا، بل راح اكلمكم عن ناس وصلوا لاوروبا وما تحقق حلمهم. تابعونا. أنا إلهام عويس، ولدت في السعودية وعايشة الآن حياة فظيعة في هولندا، وحابة أقول لكم ليش. حياتي في خميس مشيط في السعودية كانت مرة حلوة وجميلة. باختصار كانت حياة فظيعة. دخلت المدرسة الابتدائية والثانوية هناك، كان وقت جميل وممتع. أذكر إنه بابا كان يأخذنا للعمرة مع خواتي وكنا نركض ونلعب. مرت الأيام والشهور والسنوات. أذكر لما كان عمري 12 سنة وكنت في غرفة الجلوس، جاء أخويا يكلمني ويقول لي إنه ماما تتكلم مع بابا في التليفون وهي تبكي. رحت لعند ماما وقلت لها إيش صار؟ قالت لي أبوكم فنشوه من العمل ولازم نرجع للصومال خلال 3 أيام. الصومال؟ ليش؟ أمي تقول لي الصومال بلدكم الأم، أبوكم اشتغل هنا 20 سنة، مع كل هذا السعودية ما تبغانا. ثم غادرنا السعودية ودخلنا إلى الحدود اليمنية. كنا في اليمن لاجئين وكنا ننتقل من بيت إلى بيت، وأبويا لسه ما حصل شغل. درست كثير وأنهيت دراسة جامعية بتفوق، وبقت الحياة تستقر إلى عام 2005. مرض والدي مرض شديد وكان لازم ناخذه للمستشفى، وفي هذه اللحظة أخذنا أنا وأمي وأختي أبويا إلى مستشفى الكويت في صنعاء، وأدخلنا إلى قسم الطوارئ. وأول سؤال سألونا أي شيء يثبت هويته، قلنا لهم حالته خطيرة عالجوا وبعدين موضوع الهوية. كان لازم ندفع مبلغ عالي لعلاجه. رحت أجمع الفلوس، وبعد ما نجحت وأنا في طريقي إلى المستشفى رن التليفون. أختي اتصلت لعندي وقالت إلهام بابا توفى الله يرحمه. بسبب الظروف جيت إلى هنا. كنت مرة مرعوبة. أول منظر فاجأني هو قامة الشرطة اللي كانت مرة طويلة. قدمت اللجوء لأنه ما فيش عندي مكان أروح. أثناء ما كنت أنتظر رد من الحكومة الهولندية ما أقدر أدرس ولا أشتغل. تعلمت اللغة الهولندية بمجهود ذاتي. كنت أروح للمكتبة عشان أتعلم. في يوم من الأيام وصلتني رسالة. هذه الرسالة كانت مصيرية. بديت أتخيل إنه أحلامي راح تتحقق، وإنه أخيراً راح أعيش حياة فظيعة. معقول هولندا تكون بيتي الجديد؟ معقول؟ فتحت الرسالة، تفاجأت. أخذت رفض، وإنه علي أغادر البلد خلال 48 ساعة. السعودية رفضتني، وهاجرت إلى هولندا وكمان رفضتني. طيب وين أروح؟ وبعد فترة اتعودت على منظر الشرطة وما عدت خائفة من قامتهم الطويلة. الآن أنا أسكن في هذه العمارة، وقريبا راح تجي الشرطة وتخرجنا. احنا عايشين عن طريق مساعدات الجمعيات الخيرية، والهولنديين هم اللي يجيبون لنا الطعام والمواد الأساسية. أدافع عن وجودي وحقي كإنسان. أتكلم مع الصحافة باستمرار على أمل إنه في أحد يسمع قصتي. Ik ben in Saudi-Arabië geboren, Jemen opgegroeid.
أفقد الصومالية. أشارك مع زملائي المهاجرين في المظاهرات لكن بلا جدوى. لا يوجد لي مكان في هذا العالم، الكل يطردني وها أنا ضايعة في شوارع أمستردام. أنا في الشارع مختفية وما أحد يراني، ينظرون إلي وكأني مش موجودة بس لأنه ما عندي ورقة اسمها باسبورت. معقول أعيش كذا حياة فظيعة؟ معقول في يوم من الأيام أحد يسمع قصتي؟ معقول يوم من الأيام يكون عندي بيت وأعيش حياة طبيعية؟ زنبغات السود في كفي وفي شفة لها، من أي غاب جئتني يا كل صلبان الغضب. يا قارئ لا ترجو مني الهمس، لا ترجو الطرب، حسبي بأني غاضب والنار أولها غضب. هذه مو قصة إلهام فقط، بل هذه واحدة من ملايين القصص الصوماليين عايشين بالخارج بنفس وضعها، ما تحقق حلمهم وما زالوا معلقين بالنص، وما قبلوا طلبهم ولا رفضوا لهم، لكن ما زالوا منتظرين. في النهاية لا أملك إلا أن أقول إني قد عرضت رأيي وأديت بفكرتي بهذا الموضوع إلى كثير من الشباب الصوماليين والبنات يفكرون بالتهريب. وقال الله تعالى في كتابه العزيز: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فلا تكره واقعك، ممكن يجي من وراء خير ومنفعة لك بالمستقبل، على عكس الشيء اللي تحبه، سواء كان تهريب من أجل الوصول إلى جنة الفردوس أو أي شيء يكون فيه شر كبير لك ممكن تموت فيه. في النهاية الحكمة ضالة المؤمن، وبنو الإسلام بها أولى. بهذا تنتهي حلقتنا اليوم، نشوفكم على خير.